أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. أقرأ برواية حفص عن عاصم الكوفي من طريق أبي محمد عبيد بن الصباح من كتاب الشاطبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين. ما شاء الله. فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم. سبحان الله. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. أحسن. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. أحسنت ونطقت بالجميل. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا
شاء الله. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. لحنت بالجميل. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. ما شاء الله. أصطفى البنات على البنين أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون. ما أحسن قراءتك ما شاء الله. أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. هنيئا لك ما شاء الله. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين. بارك الله في قراءتك وعملك. فإنكم وما تعبدون ما
ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. ما شاء الله. وما منا إلا له مقام معلوم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي به على النفذ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني به على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون وقرأ على أبي الحسن علي الهاشمي وقرأ على أبي العباس أحمد الأشناني وقرأ على أبي محمد عبيد بن الصباح وقرأ على حفص وقرأ على عاصم الكوفي رحمه الله تعالى.